بعد ما درت لكم الوصفة تاع الكراتان تاع الشوفلور واللي جابت اكثر من مليون مشاهده، جبت لكم اليوم وصفه تاع الكراتان تاع الكرومبيط، يجي بزاف بنين وخفيف. نهار complet وانتم ديروا لهم فيه دولمه دولمه، هاد المرة ديروه لهم كراتان بهاد la méthode، يجيكم عسل بزاف بنين متشخشخ. ديروا حفظ للوصفه باش تولوا ليها، راهو قريب رمضان، وديروا abonner، ام جايين وصفات بزاف شابين. جيبي لي راس تاعك تاع الكرومبيط، نحي له الراس هذاك الكبير والعرف هذوك الخشان، وروحي قطعية كامل صغير وديريه في مقلة vraiment اللي تكون كبيره، parce que الله يبارك هذا راس شريته غير ب 9000، قطع لي مقلة قد الدنيا. ديريه فوق النار كيما السلق à petit feu، خليه يطلق الماء ديالو، وروحي قشري البطاطا ديالك وقطعيها des rondelles باش تقليها. هنا الكمية تاع البطاطا على حسب الرغبه، انا درت غير 3 حبات باش ندير طبقه صغيرة من تحت. وروحي جيبي ال poulet haché ولا ال dinde hachée ديالك ولا ال viande hachée، ديري له شوية زبدة وشوية زيت، زدت له الثوم بودره والتوابل نكتبهم لكم في صندوق الوصف. انا استعملت تاع ابو حفص اللي زادوا لهم بنه على بنه. هاوليك الكرومبيط ديالي بعد ما دبل لي شوية، زدت له هنايا شوية ملح وشوية فلفل الكحل، وزدت حركت bien وعاودت رجعته فوق النار يدبل مليح. وبلا ما نوصيكم دائما خلوه à petit feu على نار قليله. وهاوليك هنايا ال poulet haché ديالي بعد ما طاب لي وخدالي لون شباب، رحت هنايا mélangé تو مع هذاك الكرومبيط وزدت حركتهم bien مع بعضهم، رجعته فوق النار يتكتك شوية باش يزيدوا يدخلوا bien les ingrédients مع بعضهم. وهنايا رحت زدت لهم كريمة الجبن ديالي، تقدروا ديروا بيشاميل كيما العادة، راكم تلقاوها في كامل الوصفات تاع les gratins ديالي، mais هاد المرة حبيت ندير لهم كريمة الجبن وراني دايرت لكم الوصفة في الفيديو السابق. وكما راكم تشوفوا رحت للمونتاج تاعي اللي درت البطاطا كانت طبقه اولى، درت من بعد الخليط تاعي تاع الكرومبيط وال poulet haché، من الفوق رحت درت لهم غير شوية فرماج، دخلته طاب من تحت واحد 20 minutes، حمرته من الفوق وجا بزاف بنين. لا عجبتكم الوصفة تاع اليوم خلوا لي j'aime، commentaire شباب كيما نتوما، abonner. سلام.